انه وحده سمراء اللون ديالها السمر وغادي تولي بيضه بيضه بيضه، يعني كيولي اللون ديالك بحال هكا، يعني كيكون اللون ديال الجسم ديالك موحد، كيتفتح اللون وكيتفتح بواحد الدرجه اللي هي كبيره وكتكون يعني شي حاجه اللي كتلاحظها يعني كتبان وشي حاجه اللي كتعجبك، يعني كتوصل لواحد النتيجه اللي هي زويونه بزاف. سلام البنات، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير بصحه جيده ان شاء الله. اليوم ان شاء الله فيديو جديد. الناس اللي اول مره كيدخلوا القناه بطبيعه الحال ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك، ديروا لايك وديروا تفعيل الجرس باش يوصلكم اي فيديو حتى جديد. اليوم ان شاء الله التتمه ديال الفيديو اللي من قبل. اليوم غندير لكم التخليطه، يعني البنات اللي غيكونوا او السيدات يعني بصفه عامه اللي غادي يكونوا داروا الوصفه اللي فاتت وتبعوها كي قلت لكم 5 ايام، سواء كانت متابعه يعني كيديروا كوش مورا كوش يعني ما كيغسلوهاش، سواء كانوا كيديروها بالليل وكيغسلوها بالصباح بحال يعني فاش تكملوا 6 ايام غادي ديروا هاد التخليطه اللي غنوريكم او هاد التبريمه وغادي تدخلوا للحمام ان شاء الله. كي قلت لكم هذه هي التخليطه اللي درنا في الفيديو اللي فات، هي هذه. طبيعه الحال كي وريتكم كتاخديها كدهنيها ليدك والجسم ديالك كامل. بزاف ديال التعاليق اللي جاو فيهم بزاف ديال التساؤلات بالنسبه اللي عندهم حساسيه من الصابون ديال دوف، يقدروا يعوضوه بواحد الصابونه راه كتباع في اوريفلام، هي ديال الرجال ولكن راها كتستعمل في هاد الخلطات بحال هكا. حاجه واحده اخرى اللي ما تقدرش دير الجليسيرين او زيت الجليسيرين، تعوضوا اما بزيت لافوكا اما بزيت اللوز. علاش؟ الزيت كتساعد انه ملي كديري الماسك او يعني كديريه للجسم ديالك وكتخليه الجسم ديالك ما كينشفش، يعني كيبقى رطب. يعني ضروري من الزيت. عندك المشكل من الجليسيرين او المشكل من الجليسيرين سواء زيت او كريم، عوضيه بالزيت ديال لافوكا او زيت ديال لوز الحلو. المهم هادو هما التساؤلات اللي بقاو لي في بالي، وهادو هما الحوايج اللي سولوهم البنات بزاف بزاف بزاف. حاجه واحده اخرى غندخل دابا نوريكم اشنو غنحتاجو في هاد التبريمه ديال الصابون البلدي والحنه والعكر الفاسي. غزاله غزاله غزاله. سواء كنتم متبعين هاد الوصفه وغديروا التتمه وغديروا هاد التبريمه باش تدخلوا للحمام ان شاء الله في النهار السادس او السابع، سواء انكم بغيتوا ديروها بوحدها، يعني تقدر السيده بوحدها يعني تخلط يعني هاد المكونات اللي غنعطيكم مع الصابون وكل شيء وديروا الجسم ديالها كامل. المهم غنوريكم الطريقه، تبعوا معايا دابا نوريكم المكونات وندوزوا للطريقه. يلا خليكم معايا. غنحتاجوا اول حاجه الصابون البلدي، المهم تقريبا 2 دراهم هكاك، 4 المعالق حتى 5 المعالق كبار ديال الصابون البلدي. عندي هنايا العرعار مطحون، عندي هنا الدجاج مطحون. بالنسبه للدجاج خرجوا عليه بزاف ديال الاقاويل وبزاف ديال الهضره انه لا راه سام فاعل هكا وهكا، يعني كيبقى اختياري، بغيتي ديريه ما بغيتيش ديريه ما ديريش. المهم انا شخصيا كنديرو. عندنا هنا الشبه مطحونه، عندنا البابونج، عندنا الورد البلدي. ما نعاودش لكم على هاد التبريمه، غزاله بمعنى الكلمه، فنه شي حاجه اللي واعره. عندنا هنا الحنه، جيبوها وراق وغطحنوها في الدار. عندنا واحد الحامضه تكون صغيره او متوسطه. عندي هنا الخرقوم البلدي عواد. كي قلت لكم بالنسبه للخرقوم البلدي جيبوا عواد وبقاو دهنوه بشويه ديال الزيت، قليوه واحد شويه في فوق العافيه حتى يتحمر شويه وطحنوه، كيعطي واحد المفعول زوين في الماسكات. عندي هنايا الخزامه وعندي السلميه، وما ننساش ما ننساش الحاجه اللي هي زوينه بزاف بزاف، العكر الفاسي. ضروري من العكر الفاسي. صافي هادو هما المكونات اللي غنحتاجو في هاد التبريمه. كي قلت لكم التتمه ديال الفيديو اللي فات. دابا غندوز باش نخلطها ونوريكم الطريقه. الطريقه هي كلشي،
يعني المكونات هما باينين. الاغلبيه السيدات غيكونوا عندهم هاد الحويجات لانه كنحتاجوهم في بزاف ديال الماسكات، غيكونوا عندهم في الدار. ولكن الطريقه كنأكد لكم عليها. سيروا كيف غنوريكم ان شاء الله، وغادي توليو غزيولات هكا زويونين. يلا ندوزو دابا للتتمه ديال الوصفه. المهم كي كتلاحظوا هنايا الصابون البلدي غتاخذوا 4 المعالق كبار حتى 5 المعالق كبار باش يعني الجسم ديالكم كامل. غادي نضيف ليه واحد المعلقه تكون كبيره ولكن ما عمراش ديال الشبه. غنضيف ليه واحد المعلقه كبيره ديال العرعر. غنضيف واحد المعلقه كبيره ديال البابونج. هنايا الحنه غادي ندير 2 معالق كبار حتى 3 المعالق، يعني الحنه ديروها تكون كثيره. بالنسبه للخرقوم ديروا معلقه تكون كبيره. هنا عندنا الخزامه ديروا معلقه كبيره. هنا السلميه ديروا معلقه كبيره. بالنسبه للورد البلدي معلقه كبيره. وهنايا اداد معلقه تكون صغيره عامره. انا كيعجبني الصراحه. المهم نتوما كي قلت لكم كيبقى اختياري لكل وحده، بغات ديروا ما بغاش تستغنى عليه. بالنسبه للحامضه غنعصر حامضه صغيره او متوسطه. وغنحاول انني نخلط هاد المكونات مع بعضها مزيان حتى تخلط، ونرجعوا باش نكملوا نوريكم طريقه الاستعمال. يلا خليكم معايا، ضروري ما ندير يدي شويه باش نخلط هذا الشيء، لانه هكا ما غاديش تخلط لي بلا ما ندير يدي. وغنضيف بطبيعه الحال حتى نسالي، يعني حتى نخلطو مزيان. وغادي نضيف ليه واحد شويه راس المعلقه ديال العكر الفاسي. ضروري يكون شي حاجه زويونه، يعني ما يكونش شي حاجه يعني عكر فاسي وصافي باش نقولوا راه درنا عكر فاسي. لا، ديروا حاجه اللي تكون زوينه، واخا الثمن ديالو شويه زايد، ولكن معليش على ود الجمال ديالنا الواحد يصبر واحد شويه. يلا غنخلط هادشي ونرجع باش نكملوا التتمه. من بعد ما خلطتها بهذه الطريقه كي كتشوفوا، المهم خلطوها مزيان مزيان مزيان. راه ما غاديش تصبغ فيكم الحنه، يعني بزاف البنات غيقولوا لي لا الحنه غادي تصبغ، وهذا راه ما غاديش تصبغ لكم الحنه لا في يديكم ولا في الجسم ديالكم، كلشي داكشي غادي يمشي. المهم غنضيف ليها انا دابا واحد شويه ديال العكر الفاسي كي قلت لكم راس المعلقه، وغنزيد نخلط مزيان. طبيعه اللون بطبيعه الحال اللون غيتبدل دابا، غيولي احمر. صافي دابا هاني كملت. هذه هي التخليطه اللي قلت لكم ديال الحنه والصابون البلدي والشبه العكر الفاسي. المهم فيها كاع دوك المكونات اللي قلت لكم، وكيف وريتها لكم قدامكم، يعني شفتوا كلشي. دابا بالنسبه للطريقه غادي تاخذوها تحاولوا انكم تخلطوها الصباح، يعني الصباح بكري قبل ما تمشي للحمام، يعني كي تفيقي غتخلطي هاد التخليطه وغتخليها واحد نص ساعه تقريبا، نص ساعه هكاك، حتى يعني المكونات يرخوا في بعضياتهم مزيان ويتشربوا، يعني كاع دوك المكونات يتجانسوا مع بعضياتهم. وغادي تدخلي لشي بيت تحيدي الفراش، غتفرشي شي بلاستيك ولا شي حاجه بحال هكا، وغادي تدلكي عظامك كلهم، يعني الجسم ديالك كله من الفوق حتى لتحت. الوجه ديالك لا، يعني غير من العنق ديالك لتحت غادي تدلكيه بهاد الحنه او بهاد التبريمه، وغادي تحاولي تخلي واحد شويه حتى تبدا تنشف. وغادي تلبسي شي كسوه او شي بيجامه عندك قديمه ما بقيتيش كتستعمليها، وغادي تشقي في الدار
ساعتين 3 سوايع 4 سوايع، يعني حتى تبغي تمشي للحمام، حتى تكملي الشقه ديال الدار ديالك كله وغتمشي للحمام وغتشوفي ديك الساعات الجسم ديالك كيف غادي يولي. كترجع الجسم رائع. يعني الوصفه اللي استعملته في الاول اللي داومتو عليها 5 ايام، سواء كي قلت لكم متابعه نهار مورا نهار، سواء انكم درتوها نهار كديريها باللي وكتغسليها الصباح، كديريها باللي وكتغسليها الصباح، بحال فاش تبغي تدخلي للحمام ديري هاد التخليطه. السيدات اللي ما عندهمش الوقت يعني تقدري انك تخليها حتى تمشي للحمام وديريها، خصك تبقاي واحد المده طويله. يعني اللي عندهم الحمام في الدار مزيانه، اللي عندها اللي كتمشي للحمام ديال السوق كيجي شويه صعيب. المهم من الاحسن ديريها الجسم ديالك كله، بقاي بها يعني واحد 3 سوايع 4 سوايع حتى تعرقي مزيان. ديري الشقه حتى تحسي براسك الجسم ديالك عرق مزيان صافي. فاش غتدخلي للحمام راكي غادي تخوي عليك واحد السطل ديال الماء يكون سخون، او غديري الصابون البلدي وديك الساعه تحكي وقلبي كي كنقولوا حكي وقلبي اللي يحك معاك. يعني الجسم كيولي رائع. هاد البلايص ما كيبقاوش كحلين كي كتشوفوا. انا راني كنستعملها وكنشكر السيده اللي عطاتها ليا، كنشكرها من كل قلبي، شكرا ليها بزاف على هاد الوصفه. حتى انا كنبغي نشارك معكم بحال هكا وصفات اللي غادي تستافدوا منهم. حتى شي واحد فينا بزاف ديال التعاليق كيجوا كيقولوا لي راه اللي بيض من عند الله والجسم ديالك انت هكاك داير. راه ماشي كنقولوا ان وحده سمراء اللون ديالها السمر وغادي تولي بيضه، راه ما يمكنش. ولكن اللون كيتوحد، يعني ما كتبقيش كي كنقولوا مزرقطه، لونك هنايا بيض وهنا سمر وهنا مغلوق اللون ديالو هنا، يعني كيولي اللون ديالك بحال هكا. يعني كيكون اللون ديال الجسم ديالك موحد. كنتي سمراء كيكون اللون ديالك سمراء كلك، يعني كيتوحد اللون، ما كيبقاش هنا كحل هنا زرق هنا سمر هنايا داير هنا. كنتي بيضاء وشي بلايص فيك سمرين كيتوحد اللون ديالك، يعني كيولي الجسم ديالك زوين. لا فرق بين اللي بيض وبين اللي سمر، غير وكان كي قلت لكم الجسم او اللون كيتوحد اللون، يعني الجسم كيتوحد اللون ديالو كيولي كيبان زوين ونقي. بالنسبه للمناطق الحساسه راه اللون ديالهم كيكون مغلوق على الجسم كله، سواء كنتي بيضاء سواء كنتي سمراء. كيتفتح اللون وكيتفتح بواحد الدرجه اللي هي كبيره وكتكون يعني شي حاجه اللي كتلاحظها يعني كتبان، وشي حاجه اللي كتعجبك، يعني كتوصل لواحد النتيجه اللي هي زوينه بزاف. المهم انا ديما كنشارك معكم حويجات اللي عجبوني، حويجات اللي جربتهم في راسي قبل من نعطيهم لاي واحد وعطاوني نتيجه. كنتمنى من الوصفات ديالي يعجبوكم، كنتمنى هاد الوصفه تجربوها، حيت بغيت كاع البنات كاع العريسات كيضلوا البنات يقلبوا على وصفات. كاينين اللي كيقولوا في التعاليق باللي فيها بزاف، ما فيهاش بزاف، يعني مكونات اللي هما بساط. الا كديري وصفه كل نهار في شكل احسن انك ديري وصفه وحده وتوصلي لواحد النتيجه اللي هي زويونه. شكرا لكم على التعاليق ديالكم، شكرا اي وحده غتدخل. كنتمنى اي وحده تدخل الفيديو تخلي لي تعاليق لتحت، حيت كنفرح بزاف. الله يخطيكم عليا، وان شاء الله من هنا لقدام جايه وصفات احسن وحسن. فيديو جاي ان شاء الله غنشارك معكم ليكرون اللي كندير ديال الشمس غزاله. وصافي بسلامه، نتلاقى في فيديو اخر ان شاء الله. كنحماق عليكم كاملين بدون استثناء، وشكرا لكم بزاف. السلام عليكم.